السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. شايفين الطاجن الجميل اللي معانا ده؟ تعالوا نشوف احنا عملناه ازاي بطريقة سهلة وسريعة ولذيذة جدا، ومش هياخد معانا اي وقت ولا اي مجهود. بس اطلب منكم طلب: كل اللي يتفرج على الفيديو دوت ويشوف الطاجن معايا يدعي لبابا بالرحمة الله يرحمه، لان دي كانت من المواصفات المفضلة عنده وكان بيحبها جدا، وكان دايما هو اللي بيعملها لنا. تعالوا نشوف عملناها ازاي والمقادير بتاعت الوصفة بتاعتنا ايه. بصوا، هي مقادير سهله جدا ومش هتاخد معانا اي وقت. انا هنا عندي فرختين، دول فرختين صغيرين، الواحده تقريبا كيلو 200 جرام، كنت جايباهم للشوي بس في الاخر غيرت رايي، قلت انا هعملهم في الطاجن دوت. انا هقطع الفرخه 4، لو احنا ما عندناش الفراخ الصغيره دي وعندنا فرخه كبيره هنقطع الفرخه 8. خلاص كده، لان الطاجن ده بيحب قطع الفراخ صغيره مش كبيره. تمام. انا هنا بقطع الفراخ زي ما احنا شايفين كده. انا خلي بالنا، بصوا الفراخ هنا معايا لونها مغمق شويه، عشان الفراخ دي كانت عندي في الفريزر بقالها حوالي 15 يوم. علشان كده انا مش بحب الفراخ احطها في الفريزر فتره طويله. ممكن احط بانيه شيش طاووق، انما حمام كداب، انما الفراخ ام عظم دي لما بتقعد في الفريزر شويه العظم بتاعها بيغمق كده. فعشان كده انا بحب اجيب اسبوع باسبوع، باكتر حاجه 10 ايام. بس انا دول جبتهم كنت ناويه اشويهم وما عملتهمش، فضلوا مركونين في الفريزر. فقررت ان انا اطلعهم اعملهم في الوصفه دي. انا خلاص، انا اصلا لما طلعتهم نقعتهم شويه في الميه. انا كنت شايلهم في الفريزر مغسولين طبعا وزي الفل. بعد كده طلعتهم نقعتهم شويه في الميه، ورجعت بعد ما قطعتهم شطفتهم تاني. خلاص، وهرصهم في الطاجن كده زي ما احنا شايفين. بص، احنا ممكن نرص الطاجن بالطريقه دي ونحط عليه باقي المقادير بتاعتنا، وممكن نقلب الفراخ كده في قلب المقادير بتاعتنا ونحطها في الطاجن مره واحده على حسب ما نحب. بس انا حبيت المره دي ان انا اعملها بالطريقه دي عشان تشرب من كل المقادير بتاعتي ايه، ويبقى طعمها حلو. هجيب معايا القطاعه بتاعتي هنا، وهجيب معايا كميه محترمه من البصل. ده تقريبا كيلو بصل. دي إيه الوصفه دي اسمها ايه؟ ده يخني، يخني الفراخ. يعني ايه يخني الفراخ؟ زي كده اللحمه ام بصل بتاعه الصعيد كده، طاجن لحمه ببصل. احنا عاملين بدل اللحمه عاملينها فراخ، بس بطريقه جميله ولذيذه، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم. بصوا، انا هنا كان عندي بصل ابيض على احمر، ابيض بس متوفر تمام، احمر بس متوفر تمام. بس انا عشان كان متوفر عندي الاتنين عملت ميكس بين الاتنين. هقطعه قطع كبيره كده زي ما احنا شايفين. انا عايزاه قطع كبيره، مش عايزاه قطع صغيره، مش عايزاه مبشور، لا انا عايزاه قطع كبيره كده. وهجيب فلفل رومي معايا، طبعا الفلفل متوفر عندك. فلفل رومي تمام، فلفل الوان تمام، انا كان عندي فلفل الوان حطيت فلفل الوان. بحط كده الحاجه كلها على بعضها زي ما احنا شايفين، واقطع كميات كبيره كده. قصدي بقطع البصل تقطيعه كبيره كده، وهقطع عليهم الطماطم. انا مش عايزه طماطم كتير، هي طماطميه او طماطميتين بالكتير قوي. انا بصراحه انا حطيت تقريبا طماطميه واحده، حطيتها كده على الفراخ من فوق. وقطعت الفلفل الالوان برضو واحطه على الفراخ، لان كان خلاص الطبق اللي معايا اتملى بالبصل. فانا مش عايزه اكتر الكميه قوي عشان اعرف اقلب. خلاص يا حبايبي، انا قطعت الكميه بتاعتي كلها. بصوا، انتوا حابين تحطوا هنا بطاطسايه ممكن تحطوا بطاطسايه، تحطوا كوسايه. بس احنا بصراحه كنا بنعمله كده بالبصل بس. تمام، ما كنتش بحط مع اي حاجه تانية. بس هو ممكن تحطي معاه بطاطس، ممكن تحطي معاه كوسه، هيبقى حلو جدا. بس هو احنا عشان احنا كنا بنعمله بالبصل بس. وانا بصراحه كانت نفسي فيه جدا، انا بقالي سنين كتير قوي ما عملتوش، وقررت المره دي ان انا اعمله معاكم. انا هنا جبت البصل بتاعي المتقطع، احط عليه بقى البهارات بتاعتي كلها. احط ملح، فلفل اسمر، آه رشه بابريكا صغيره، رشه جنزبيل. هحط كمان، اللهم صل على النبي، رشه كزبره تقريبا او رشه كمون، مش فاكره. تعالوا نشوف احنا نحط ايه مع بعض. يبقى انا هنا حطيت ملح، فلفل اسمر، واحط كمان اللهم صل على الحبهان، ورق لوري. لو انا عندي 7 بهارات احط 7 بهارات، انا عشان ما كانش عندي مطحون فحطيت صحيح. تمام كده. وهقلب الخليط ده كله كويس قوي، وهنشوف هنكمل وصفتنا كده ازاي. حطيت رشه بابريكا صغيره. الطاجن ده تحفه جدا، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. واللي وصل معانا لغايه هنا ما ينساش اللايك والشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لنا كل جديد. ورشه جوز الطيب صغيره للي حابب، اللي مش حابب خلاص ممكن يستغنى عنها، مفيش اي مشكله. بس دي يعني زمان كانت البهارات في البيوت كانت قليله جدا. هنا انا حطيت ورق لوري وحدايتين حبهان. يعني احنا مثلا كان عندنا في البيت، عندنا كان ملح، فلفل اسمر، كمون، كزبره، بهارات من عند العطار، بهارات مشكله. البهارات المشكله دي اللي هي 7 بهارات دلوقتي. تمام، ما كانش بيبقى 7 بهارات و10 بهارات والحاجات دي اللي احنا بنسمع عنها دلوقتي. الله يرحمها حماتي، كان كل اللي عندها ملح، فلفل اسمر، وكمون وكزبره. وصراحه حطيت كمان رشه قرنفل مطحون، بيديها ريحه وطعم حلو. بحب اوي احط اول قرنفل مع الفراخ، بيديها ريحه ونكهه حلوه قوي. تمام كده، هقلب المقادير بتاعتي دي كلها. انا عايزه المقادير كلها تمسك في البصل
عشان لما احط البصل الفراخ تشرب منه، يبقى الفراخ شاربه البهارات كلها. تمام كده. عشان كده حبيت ان انا اقلب ايه في الاول، ما بحطش ميه خالص، انا بحط البصل كده زي ما احنا شايفين، ما بحطلوش ميه خالص. البصل بتاعي بينزل ميته والفراخ بتنزل ميتها، الاتنين بيشربوا من بعض والفراخ بتاخد من تسكيره البصل، يبقى الطعم تحفه جدا. وهحطهم، ما هغطيهم واحطهم على صاجة الفرن من تحت لغايه لما يغلي معايا تماما والبصل بتاعي يدبل. وبعد كده هحطهم كمان نص ساعه من فوق على الصاجه من فوق، سوري يا حبايبي، على الشبكه من فوق. وخلاص على كده. طبعا مش هننسى نقول لو عايزين نعمله سبايسي ممكن نعمله سبايسي، نحط مع الفلفل الرومي فلفل حار، بس انا استكفيت بالقرن الفلفل اللي انا قطعته فوق الوش ده. بص بقى، انا ما كانش عندي ورق فويل، ففكيت غطا بتاع الاكره بتاعه الغطا اللي استانلس ورحت مغطيه بيه. تمام كده. وكنت نسيت احط فصين التوم، حطيت فصين التوم على الطاجن من فوق وحطيته في الفرن. خلاص هنعمل جنب الطاجن بتاعنا دوت رز بالشعريه. احنا بقالنا كام مره بنعمل رز بالشعريه بس ما جبناش طريقته. انا كنت بقدم مع الاكل بتاعي رز بالشعريه بس من غير ما اعمل الطريقه بتاعته. انا هنا بحط شويه سمنه وشويه زيت وبحمر الشعريه بتاعتي لغايه لما يبقى لونها دهبي غامق سنه صغيره، مش بني، لا دهبي، انا ما بحبهاش غامقه. وبعد كده احط معاه، عشان انا ما عنديش شوربه، حطيت فصين حبهان او فص مستكه مع السمنه، وحطيت كمان ورقتين لوري وواحدتين كبابه صيني. وهفضل اقلب كده في الرز، هحط الرز على الشعريه بتاعتي بعد ما تتحمر، وافضل اقلب في الرز كده لغايه لما ايه، لما احس ان الرزايه كلها اتغلفت بالزيت والسمنه. وبعد كده هحط الميه بتاعتي فوق الرز بعقله صباع واغطي عليه، ولما يتشرب هوطي عليه واحطه لغايه لما يستوي تماما. بعد كده هطفي البوتاجاز. هنا هنعمل شويه لسان عصفور، تعالوا نشوف هنعمله ازاي من غير شوربه. بصوا الرز بتاعي اهو استوى تماما وبقى حلو جدا وطعمه بجد تحفه كانك عاملاه بالشوربه بالظبط. خلاص انا هنا الطاجن بتاعي كان خلاص زي ما احنا شايفين، البصل بتاعنا دبل. بص انا ممكن اقدمه بالطريقه دي بجد يبقى حلو قوي، وتبقى البصله بتاعتي فيها قرشه صغيره. تمام، بيبقى طعم البصليه كده وهي فيها القرشه دي بتبقى مسكره وجميله. وزي ما احنا شايفين الميه بتبقبق من الجناب دي كلها الميه اللي نزلها البصل والفراخ، انا ما حطيتش ميه خالص. تمام. انا بقى هنا لا، حبيت ان انا ادي الفراخ لون، فبدات اطلع الفراخ من تحت وبشيلها كده بالراحه. الفراخ طبعا عندي مستويه تماما ومهريه، بطلعها من فوق كده، عشان انا هنا كنت مطلعه الطاجن دوت من على صاجة الفرن من تحت، ما كنتش لسه حطيته على الشبكه من فوق. انا هنا احط الفراخ فوق الوش زي ما احنا شايفين كده. الفراخ بتاعتي انا حاطه من تحت شربت من البصل كله تماما. لو انا حطيت الفراخ من الاول من فوق مش هتشرب من ميه البصل، تبقى البصل في حته والفراخ في حته، انما انا حطيتها من تحت شربت من ميه البصل تماما، وخدت تسكيره البصل كلها وكنت تسكيره البهارات والخضره اللي معايا اللي هو الفلفل والثوم. تمام كده. هنا بقى حمرت لسان عصفور وفضيته في طبق على جنب. وهنا فاكرين حتت الفراخ اللي احنا كنا شايلينها من منتجزات الفراخ اللي كانت معانا والزورين اللي احنا لسه مطلعينهم، هنديهم تحميره صغيره وهنعمل شوربه لسان العصفور. نكمل الطاجن بقى. انا هنا بفضل اشوح في دول لغايه لما ياخدوا معايا ايه، لغايه لما لونهم يجي على بياض كده شويه. بحط رشه فلفل اسمر عشان يبقى ريحه التشويحه كويسه. خلاص انا طلعت الفراخ على وش الطاجن وحطيت الطاجن على الشبكه في النص من غير ما اغطيه. تمام يا حبايبي. حطيت هنا فصين توم زي ما احنا شايفين في الشوربه، وحطيت كمان واحدتين حبهان وورقه لوري، وحطيت كمان طماطميه كده قطعتها وزودت شويه ميه. سيبها تغلي غلوتين ارجع عليهم تاني لسان العصفور اللي انا حمرته. خلاص كده. اول ما الشوربه بتاعتي تغلي غلوتين معايا واحس ان الفراخ بتاعتي استوت، هرجع تاني لسان العصفور يا دوبك يغلي غلوه واحده بس وهطفي عليه. خلاص ظبطت الملح والفلفل الاسمر بتاعه، مش هعمل اكتر من كده. كان عندنا هنا واحده سمبوسه في الفريزر، طلعتها حشيتها بايه، حشيتها بميكس جبن. انا كان جبن دي جبنه رومي مبشوره وكمان جبنه بيتا، حطيت الاتنين على بعض وحطيت عليهم حبه البركه وبدات احشي بيها. بجد كانت الحشوه تحفه جدا وطعمها جميل ومختلف. خلاص يا حبايبي، هو عامه بالنسبه لي مش مختلفه قوي، لان انا متعوده ان انا بحشي السمبوسه بتاعتي جبنه، يا اما ميكس جبن يا اما جبنه قريش يا اما جبنه بيتا بالزعتر. بحشيها بصراحه معظم حشواتي جبن، وكل مره بعمل نكهه جبنه مختلفه عن التانية. ان شاء الله نعملها مع بعض الفتره اللي جايه، بس يا رب اصورها معاكم وانزلها لكم. خلاص يا حبايبي، انتوا لو عايزين اي وصفه يا ريت تكتبوا لي في التعليقات، هستنى منكم تعليق حلو زيكم. ما انساش اللايك والشير وسبسكرايب للقناه. وحبايبي اطلب منكم يا ريت الفيديو يعجبه يشير القناه عشان توصل لاكبر عدد ممكن من الناس. يا ريت تشيروها لي على الواتساب بتاعكم او على الفيسبوك علشان توصل لاكبر عدد، وتشيروها لكل اصحابكم. خلاص يا حبايبي، انا هنا بحشي السمبوسه زي ما احنا شايفين، بعملها الاول قرطاس، وبعد ما بعمل القرطاس دوت ببدا احشي القرطاس. هنشوف دلوقتي بنعمله ازاي مع بعض، اوريهولكم اصورهولكم واحده كده بالراحه، واوريكم انا عملتها ازاي. انا بفصل السمبوسه
بصي السمبوسه دي كانت واحده تخينه وواحده رقيقه، بس بصراحه كان طعمها حلو ما شربتش زيت. بص انا بتني كده اول مثلث بخلي فيه حته طرف كده طالع لبره شويه، وبتنيه تانية كمان لفوق، وبعد كده بروح تانية بالعكس كده. هو بيعمل معايا شكل المثلث زي ما احنا شايفين كده. وبروح بعمل المثلث بتاعي بالحشوه، ايا كان الحشوه اللي عندي، حابه تحشي عصاج، حابه تشوي فراخ، هتحشي فراخ، حابه تحشي جبن، حابه تحشي خضار، الحشوه اللي تعجبك اعمليها وقفلي السمبوسه كده. بصوا انا في ناس كتير قوي بتعملها في الفرن، بس انا بصراحه ما جربتهاش قبل كده في الفرن، بس ان شاء الله عايزه اجربها معاكم. انا بحشيها كده وبعد كده بنقليها في الزيت، من بحشيها بقليها في شويه زيت صغيرين، ما بتاخدش معايا زيت كتير. خلاص. يبقى هنا الناس اللي بتبقى بالنسبه لها السمبوسه صعبه، انا بعمل المثلث الاولاني كده في حته يدوبك طالعه شويه طرف كده شويه زياده لبره، وبعد كده بلف تانية لفوق، بعد كده بروح لفه التانية بالعكس، بتعمل معايا شكل المثلث كده. وبحشيها بالجبنه، بملى المثلث جبنه وخلاص، وبروح مقفلاها. انا لا بقفل بدقيق ولا بقفل بعجين ولا باي حاجه، انا بقفلها كده وبروح حاطه الحته المفتوحه من تحت في الزيت في الاول، وبتقفل معايا تماما، مبقاش فيها. وهنشوفها دلوقتي احنا عملناها ازاي مع بعض، وهتطلع مقفوله وتطلع زي الفل. بصراحه انا مش بلزق ولا بعمل اي حاجه. والاكتر كمان التخصص في حشو السمبوسه بنتي الصغيره، لان هي اكتر واحده بتحبها، فهي لما هي بتكون عايزاها انا بجيب لها الحشوه وبجيب لها السمبوسه، هي بتقعد تحشيها. انا بس حبيت اوريها لكم كده المره دي عشان ايه، اللي ما بيعرفش يحشي إيه، اللي ما بيعرفش يلف السمبوسه سهله جدا ما فيهاش اي حاجه. تمام يا حبايبي اهي. بصوا بالراحه خالص، هي بروح تانية كده، الحته الصغيره دي ممكن اقصها واحط الحته ايه، المثلث من تحت اهو. انا عملت في الاول كام واحده بسرعه، ودول فاضوا معايا تاني، هرجعهم بقى في الكيس كده وارجعهم تاني في الفريزر، الفهم في الكيس كويس وارجعهم في الفريزر، مش هيجرى لها اي حاجه. ولما اجي اطلعها عشان احشيها هطلعها تفك من قبلها، وبعد كده بحشيها. ممكن كمان نحشي الكميه اللي موجوده معانا كلها ونحطها في علبه تلاجة او في كيس تلاجة ونحطها في الفريزر وقت ما نعوز نطلعها. هنا كان الطاجن بتاعنا طلع معانا من الفرن زي ما احنا شايفين كده، خد اللون المحترم. انا كنت مولعه بصراحه الشوايه والفرن من تحت، فخد معايا اللون ده. والرز بتاعي اهو، هنبدا نغرف الاكل بتاعنا ونشوف الاكل بتاعنا بعد ما خلص شكله عامل ازاي. بجد ريحته كانت قلب البيت خالص، كان طعمه جميل جدا وريحته حلوه قوي. بصراحه مفيش احلى من اكل زمان، والاكلات اللي احنا اتربينا عليها تحفه جدا. مهما نعمل جديد بنحب نحن برضو الحاجات اللي احنا اتربينا عليها. وبهنا كنت بوريكم ان الفراخ بتاعتي استوت تماما، بس انا بصراحه كانت سخنه جدا مش عارفه امسكها. فالفراخ بتاعتي خلاص استوت وشربت من البصل. بصراحه طعم الفراخ كان حلو قوي. وهنا كان لسان العصفور بتاعي خلص معايا، بشيل واحدتين الحبهان من فوق الوش كده علشان ما يجوش في بق حد ويضايقه، وهبدا اغرف الاكل بتاعي. ودي كانت اكلتنا النهارده. انتظروا معايا الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله، اكلات العيد. بصوا السمبوسه بتاعتي لا فتحت ولا اي حاجه خالص ازاي، جميله جدا. استنوا بقى معايا الفيديوهات اللي جايه، وصفات العيد عشان الناس اللي بتحب تفطر وصفات العيد نعملها قبل يوم الوقفه ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.